عملناه سخن وعملناه ساقع، شوية رز بلبن، حاجة كده تبارك الله، كريمي وطعمه تحفة. السلام عليكم محترمين اليوتيوب، لايك وشير وسبسكرايب لمنوعات للورندا. اتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصلكوا اشعار بيه، واتمنى تشاركوا الفيديو بين اصدقائكم عشان تعم الفايدة للجميع. واتكلمنا كتير ويلا بينا على الفيديو السهل البسيط. حطينا حلة فيها حوالي 3 كوبايات من المية، حطيناها على النار، وجبنا كوباية رز كده، نقيناها وغسلناها وسبناها كده لما تصفت خالص، وبعد كده حطيناها في المية. هنسيبه يبدأ يغلي عشان الرز معايا يستوي خالص. بس في المرحلة دي انا بهدي عليه النار خالص عشان ما يلزقش في قاع في قاع الحلة. عقبال بقى ما الرز بتاعنا يستوي، تعالوا نشوف هنعمل ايه. جبنا لتر من الحليب اللي هو في الشفشق اللي قدامكم ده، وكمان جبت الكوبايه دي حطيت فيها حوالي ربع كوبايه من اللبن. هنا لتر الحليب حطيت سكر، طبعا انت تقدري تحطي السكر زي ما انت عايزه، كل واحد على حسب ذوقه. حليته بقى كده بالسكر المناسب بالنسبه لنا، ما بكترش السكر قوي. وابدا هنا بقى احط لبن بودر. هحط كده معلقتين لبن بودر، بيخليه طعمه حلو جدا، جربوه هيبقى حلو قوي ان شاء الله. هحط معلقتين كده حلوين، وهقلب بقى كويس. وبعد كده بقى نيجي نشوف الكوبايه دي بقى اللي فيها ربع كوبايه اللبن هنحط فيها ايه. هنا عندي نشا، هحط هنا معلقتين من النشا، مش مليانين قوي، يعني المعلقه التانية مش مليانه قوي. وهبدأ أقلبهم بقى في نص كوباية أو ربع كوباية اللبن. هقلب طبعا كويس جدا لغاية ما أحس إن النشا خلاص دابت معايا، وأي تكتلات ما بقتش موجودة. أهو أقلبها كويس جدا. يلا بقى نشوف الرز بتاعنا. الله، استوى وبقى زي الفل. بصوا، شرب المية بتاعتنا كلها. هبدأ بقى أنزل باللبن على الرز. انا هنا مولعه النار هاديه جدا خالص عشان زي ما قلت لكم ما يلزقش في قاع الحل. نزلت بقى بالحليب كله بتاعي كده، هبدأ بقى اقلبه وهسيبه يغلي شويه ويشرب طبعا الرز من قلب من قلب اللبن. هنا بقى بصوا ابتدى ان هو يغلي كده معايا شويه، يعني غلى كده حوالي شويه. هبدأ هنا بقى اجيب شويه اللبن دول اللي هو بالنشا، وهنزل بيهم على حله الرز الحلوه دي. وانا بنزل كده بنزل بالتدريج عشان اشوف السمك بتاع الرز بتاعي قد ايه. انا مش عايزاه تقيل قوي، انا عايزاه يبقى كريمي كده، فبنزل كده اللبن بالتدريج، النشا بتاعتي بالتدريج. بصوا كده القوام ده كده مناسب جدا. هقلبه بقى تقلبتين حلوين وهسيبه يغلي كده بمقام كده حوالي دقيقتين بس على النار، مش اكتر من كده. بس في المرحله دي بقى هنزل بقى اول ما هو ابتدى يغلي اهو، هنزل بقى بشويه فانيليا كده حلوين، بيدوا ريحه حلوه قوي. هنزل بقى بشويه فانيليا وهقلبه بقى وخلاص. هنا كده الرز معايا بقى جاهز ان احنا نحطه في الاطباق بتاعتنا. تقدري تعملي حاجه بسيطه في بيتك تسعدي بيها اولادك، يعني يعني اقل حاجه الرز بلبن، حاجه كده مسكره تحلي بقنا وتسعد ولادنا وتبسطهم، حاجه بسيطه اعمليها فرحي بيها ولادك. هنا بقى ببدا كده اغرف الرز بتاعنا، بوريكم سمكه ان هو مش تقيل. هبدا بقى احط كده في الاطباق الفخار دي، وطبعا هحطه بقى الاطباق الفخار دي هحطها تحت الشوايه وهو سخن كده. ان في ناس يعني ولادي في اللي طلب اللي هو ياكله سخن، وفي اللي طلب ان هو ياكله ساقع. فجبت بقى الطبق الطبقه العاديه ديت، ونزلت هنا مليت الطبق كده. وطبعا هنا بقى زينت طبعا بالزبيب، وفي اللي ما تزينش بالزبيب، كل واحد على حسب ما هو عايز وذوقهم. هنا بقى كان احلى رز بلبن ساقع وسخن في الجو اللي احنا فيه ده. لبيت كل رغبات بتاعتهم. يا رب يكون فيديو خفيف حبايب قلبي. وما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.